السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم من جديد معايا في قناتي بيت ام هدى. اليوم جيت نقول لكم واحد الخبر جديدة، بانه في قضية مقتل الشاب انور، بان الاصدقاء ديالو بعيدين كل البعد عن الجريمة، وان السبب والمتهمه الرئيسية في هذه القضية هي شابه صديقه تبلغ من العمر 17 سنة. لقاو عندها ال portable ديالو، لقاو عندها الكمبيوتر ديالو. هي الان في ذمه التحقيق. ربما هي المتهمه الرئيسية او معها شركاء اخرين. هادشي اللي غادي نعرفوه من بعد. كنتمناو ليه الرحمة والمغفرة والجنة ان شاء الله. والصديق ديالو معبرا في واحد story بان البنت ضيعت راسها وضيعتهم في الصديق ديالهم انور، وهذه هي اخر الكلمات اللي قال، وقال بانها كانت قصة حب اللي انتهت بهذه المأساة وبهذا الألم الشديد. كنتمناو ليه الرحمة وكنتمناو الصبر والسلوان للعائلة ديالو، خصوصا الأم ديالو والوالد ديالو. الله يرحمه ويوسع عليه.